ما مفرش حتى شي دار وما دير حتى شي محامي. انا صافي عيت، مشيت نطلق. والله ديال امك وترجع في الطلاق يتندمك. وبعض المحسوبين على اليوتيوبرزات كيخرجوا باخبار حق فلان تعتقل، فلان تعتقل. السلام عليكم مشاهدين قناة بوز بالدارجة، نتمنى هذا الفيديو هذا يلقاكم في صحة جيدة. ما تنساوش اللايكات وال partage وتعليقاتكم تهمنا. اي واحد شاف هذا الفيديو ودار like الله يعطيه ما يتمنى في حياته. ديروا like الاخوان، الله يجازيكم بخير، فضلا وليس امرا. الموضوع ديال الفيديو اخواني والاخوات، سيمو بن كيوضح هيام ستار غبرات، وكاين واحد المقطع اخر ديال فاطمة الزهراء شوف تيفي. المهم الاخوان والاخوات، غادي نبداو مع هادوك الناس اللي كيقولوا باللي راه هيام هاد الصباح غبرات، باللي راه تعتقلات. واولا قبل ما نحطوا داك الشيء، داك المقاطع الاخوان والاخوات، غادي نبداو مع سيمو بونعالة، غادي يدير التوضيح ديالو. السلام عليكم الاخوان. المهم بنوضح واحد المساله. بالله انا ما عنديش قناة في اليوتيوب. هذاك اللي داير قناة بسيمو ستار، هذيك القناة ماشي ديالي. انا ما عندي حتى شي قناة في اليوتيوب، ما مفرش حتى شي دار وما داير حتى شي محامي. انا صافي عيت، مشيت نطلق. ماشي ينوض هو داير قناة بسيمو ستار، الناس يقولوا لا راه مفرش الدار، لا راه داير محامي، لا راه شي وحده كتصرد. ما كتصرد حتى شي واحد. انا ما عندي لا دار مفرشه لا والو. انا ساكنين مع الجيران، شاد بيت مع الجيران. هذيك القناة راه ماشي ديالي. هذاك اللي داير قناة بسيمو ستار، هذيك القناة ماشي ديال الاخوان. المهم هذا الفيديو بارطاجيوه باش يعرفوا الناس بلي انا ما عنديش قناة في اليوتيوب. كما سمعتوا الاخوان والاخوات التوضيح ديال بونعاله. ودابا يعني كاين بعض الناس يعني فاقوا صباحة لله وكيقولوا باللي راه هي مغبرات وهي متعتقلات وهي مشدوها وهي مشات وهي. المهم راكم عارفين التعليقات، كلشي كيسول، وكاين اللي كيسول بحسن النية فين غبرات هيام. المهم غادي نسولوا اولا فاطمة الزهراء على هذوك الناس اللي كيخرجوا وكيهضروا بهذه الطريقه. وهذا راه مشكل خطير جدا تيوقع مثلا ملي تيكون شي انسان عند الضابطه القضائية ولا عند سيد قاضي التحقيق، ولا كتكون مازال حتى السرية ديال البحث، كينوضوا بعض بين قوسين هذوك المتطفلين وبعض المحسوبين على اليوتيوبرزات كيخرجوا باخبار حق فلان تعتقل، فلان تعتقل، اخبار اللي هي من اجل تضليل العدالة ومن اجل الكذب على المستمعين، وكتروعوا الناس والعائلات ديالهم. الاستماع لشي شخص لا عند الضابطه القضائية ولا عند السيد وكيل عن جلاله الملك ولا عند السيد وكيل جلاله الملك ولا عند السادة قضاة التحقيق ولا، راه لا يعني الاعتقال. راه ما سميتوش هذاك الاعتقال، سميتو ان الانسان في اطار البحث كيمشي، يقدر يمشي كشاهد، يقدر يمشي كمصرح، يقدر يمشي كفعلا متهم، يقدر يمشي كمشتكي. هذا لا يعني على ان هذا الانسان راه المتهم بريء حتى تثبت ادانته. اما بالنسبة لاخواني والاخوات، هيام علاش غبرات هاد الصباح وعلاش ما دارتش ال live في الصباح؟ لان هي كما كنعرفوا جميع الناس اللي متبعين هاد القضية راه عندها الجلسه مع بونعاله، داكشي ديال الطلاق، وغادي تسمعوا في هذا المقطع هذا. جبدتو في ال live، عاد عيط لهم قال لهم دي السيدة زعما باش نتشارك، والله ديال امك وترجع في الطلاق يتندمك، تنخليهم يضحكوا عليك. يلا ديك السيدة اللي كلفاتك بالطلاق وترجلي وخلصي كل شيء، خلصي كل شيء. لا لا، انا قلت لك، قلت ليه خويا هذا اللي رافع دعوه الطلاق راه عمرو صرف. قال لي علاش ما رفعتيش دعوه النفقه؟ قلت ليه راني دايرة النفقة ودايره كل شيء، وراه المحامي شد ال dossier وجلس وكي باغي يفتخ فيا. انا غدا غنمشي ناخذ من عنده فلوس. عقلوا معايا البنات، عندي الجلسة نهار 11، نهار 11 11 عندي الجلسه. وسامعك الراجل جالس مع صاحبته وما كيصرفش ومقدم دعوه طلاق، تضحكني. كصحابنا من داك النوع اللي تنبكيو في الطلاق، درتي فيا خير حط ليا غير داكشي ديالي وقو. المهم كما سمعتوا في هذا المقطع الاخوان والاخوات، يعني اليوم 11 من شهر 10، يعني اليوم اللي عندهم داك الموعد ديال الطلاق. المهم دابا غادي نخليكم مع واحد المقطع ديال فاطمة الزهراء الاخوان والاخوات، وهاد الناس يعني حضيو راسكم مزيان، اي واحد خصو يشوف هذا المقطع ديال الفيديو وصيفطوا لهذوك الناس اللي كيديروا الفيزات. واش بديتي؟ انا بديت صافي. شنو وقع لك ملي طلعتي؟ انا ما عنديش حق تصور هنا. لا راه عندنا الحق، راه انت اللي ما عندكش الحق تجي عندنا هنايا، راه انت اللي ما عندكش الحق تجي تهجم علينا لهنا. راه كتهجم عمارة. شكون انت؟ شكون انت في العمارة؟ Sécurité, syndic, شكون نتايا اللي في العماره اللي غتجي تهجم علينا حنا وتهجمتي على السيده هي الاولى؟ تهجم معكم واش؟ تهجمتوا على السيده. لا، ما دويتوش، تهجمتوا عليها، انا حاضره. لا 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 لا، لو دويتي معاها عادي، اقسم بالله العلي العظيم كنت مشيت بحالي. لا، انا حاضره. لا، راني شفتك كيفاش دويتي معاها، هذاك الشيء اللي استفزني. ولكن اجي نقول لك ولدي، عاد صلت يا ولدي، الله يرضي عليك، واش السيده عطية 6000 درهم عن طيب خاطر، 5500 درهم عن طيب خاطر، كانت زوينه. ملي ولات كتبغي تجي تشوف، وقف لها واحد في الباب كيقول لها ما غتدخليش. راه ما يمكنش. واش كتبغي تسحب؟ حتى شي نسحب، اجي نسحب، اجي نسحب، نسحب، ما عندي حتى شي، ما عطيهم والو. ما عندكش حق تصور هنا. لا، راه كيصور، راه حنا كنصوروا دابا، وقلت لكم طلبت منكم قبل ما نبدا ال live حيدوا، راه طلبت منكم. وزيدوا انت دابا ما كتبانش كاع اصلا في ال live ديالي، باينه بعيد عليك اولدي. هادشي نتايا شنو وقع لك دابا؟ دابا انا جيت على اساس ان واش هذا، اش بغيت نعرف، واش هذا فعلا بيرو اللي كطلب تاشيرات او مواعيد تاشيره للناس؟ واش بغيت نعرف هاد الدراري اللي حاطينهم هنا شكون هما؟ واش هادو بلطجيه كيتهجموا على الناس ولا sécurité ولا شكون؟ انا طلعت مع السيده، قلت لو تعاملوا معاها مزيان ودخلوها، كنت غنمشي في حالي. طلعت معاها، لقيت جوج دراري هنايا، واحد كيدوي معاه بواحد الطريقه، راه كلشي مسجل عندنا ولكن كاميرات المراقبه. واش يعقل ان السيده عاطيه 5500 درهم عن طيب خاطر باش تاخذ ال rendez-vous وتجي لهنا وتمنع؟ ما يمكنش. دابا انا فاطمه الزهراء اختي ما بقيتش باغا والو، انا باغا فلوسي ونمشي بحالي صافي. انا ممنوعه باش ندخل لهذا المكتب هذا، ممنوعه. هذا l'appartement ما غاديش نقول عليه مكتب لانه ما بقاش مكتب دابا. ما عمرني شفت. L'appartement هذه، هانتي شفتي هنايا دابا شفتي دابا يا البيرو حاطينو هنايا، ما حطيتيش 200 درهم ما تدخليش، والله ما حطيتي 200 درهم هنا ما كتدخليش. ودابا راك شفتي على عينيك ملي جيت بغيت ندخل باش نهضر معاهم، كيف جيت المره الاولى واستقبلوني ودخلوني للداخل. انت زوينه. ما خلانيش، حطي لي ثلاثه، قالوا لي انت المكتب اللي حاطين حدا الباب خاصك تعطي 200 درهم عاد تدخل. واش هذا حمام غتخلصي فيه عاد تدخل؟ راه ما كايناش هذه. راه محامون، اساتذه محامون اللي قارين القانون وعندهم الهبه ديالهم، راه مستشارين قانونيين، راه des notaires. كتدخلي كيستقبلوك، كتستقبلك la secrétaire، كتدخلك عند الاستاذ، كتهضري معاه حتى كيعرف الملف ديالك. انا ما شفتش. استقبال مع هذا، هادو بحال هكايا بحال بعدا كاين الشاب اللي كان جالس راه ما ناضش عندها، كيلعب في التليفون، ما عطاوهاش حتى وقت. ونديروا هاد السيده حنايا جايه تتغوت على رزقها، راه الله يحسن العوان. السيده عاطيه 5500 درهم لحدود الساعه، ما عطاوها rendez-vous، ما عطاوها فلوسها، بغات غير فلوسها. لو عطاوها فلوسها ما كانوش غيشوفوها. ولو انا ما شفتش هاد السيده تعاملات بهاد الطريقه اللي هي طريقه صراحه بالنسبه لي انا مهينه لهاد السيده، هاد السيده تهانت، لا كنا غنمشيو بحالنا ونقولوا لها صافي انت قضيتي غرض ديالك. عاد من بعد خارجه واحد البنيته، واحد الشابه، لا صافي غير اجي دخلي. بغينا نعرفوا حنايا دابا نداء السلطات، السيد القائد في هذه المنطقه، السلطات المعنيه، جيو شوفوا لينا هاد البيروات اللي كاينين هنا، واش شنو كاتبين؟ Multiservices, bureau d'immigration multiservices. وحده مكتوبه واجب احضار وصل الاداء الاصلي، مكتوبه داكشي مكتوب مطابي غير في l'ordinateur ومخرجينه وملصقينه بالسكوتش. واش هذه شركه؟ واش هذا بيرو، هذا ال bureau d'études ولا هذا ال bureau d'immigration او لا مكتب الهجره؟